السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. أنا رسم دقوين دي لحديث غير علم حديث بقى ما بهو كل الله بليرقى دور بشارت خوش خبري زي ما بابطو فوانسان مريزاقوي فوائبا شرعك برعك ما بابر زندگی حالة مده فوانسان مريزاقوي دي تر الله بلوكا دور بشارتي خبر صحيح حديث مده الشيء إذا مات ولد العبد رسول الله صلى الله عليه وسلم كي خار هات زينت بندار قفوا مريزاقوي الله رقا بندار فوا مريزاقوي زفير استوى بندايبر روري قبض جو جفير استوى نور الله يسوال قرد قبضتم ولد عبدي عار بندايبر فوا روري توار قبض قري ولا يو تفير استوى جواب دي بودي يا الله نعم آرا بندايبر فوا روري قبض دومتا قري سوال قريبو قبضتم ثمرة فؤادي آر بندار زباد ديلر جيجار توار قبض قري ليشو خدي الله آرا قبض قري ليشي طي الله سبحانه وتعالى اتنو ما دفير استراه بدن ماذا قال عبدي توار زنت آر ادج بندا إبار فوار رور قبض قرر آر بندا إبايتي وجي كي خويه إبا الزبانة كين اللي بريستي خوي بودي يا الله إبا الزبانة ديان لفظن اللي إبار فوا قبض قرر بعده إبايه گزیری بلا گوری نا خانی کری شکایت نگره إبا الزبانة ديان لفظن اللي حمدك واسترجع خد فولا لنبر مدى توان حمد قجي توان ثناء قجي توان تعريف قجي الحمد لله أخي خد يار بعد إنا لله وإنا إليه راجعون خد ديان لفظن عليه تي الله سبحانه وتعالى في رستار داك ديبو في رستوال وبنوا له بيتا في الجنة آر أدو جبندا إبالله بودير فورا ترى جنة مدى كان غار طير غريب له غريبا نمتو عباد بيت الحمد وسموه بيت الحمد تو صوبيان خاص غري رزة ترتو عندنا غرا فموري جوي غرا فموري زرغوي احتسبوا صبر غريبا شكايت غريبا إن الله ديا چيز الله ينزغوي عندنا خانو كتو فوا غراك شرك دودرك بروك فوا غموري جوي الحمد لله إنا لله وإنا إليه راجعون خيبا احتساب غريبا الله يكيامو الدين دي بودي بالا جزاء يانر يان دي لو مدر عكير احتساب قريبا زين حديث مدى الشيء أرجو حديث مدى خد إيب الله آخرة مدى جنة بعد أرخنا جزاني صبر قرآن نسأل الله عز وجل أن يجعلني وإياكم من الصابرين المحتسبين.